مش صحيح، الناخب التونسي لا ينتخب الاحزاب على برامجها، ينتخب على ايديولوجيتها، ينتخب على ثقتها في ال leader نتاعها، على الشخص السياسي اللي ساير في الحزب. هذا علاش الناس تنتخب، ما تنتخبش انها تمشي تقرا برامج الاحزاب ثم تنتخب. صحيح، ولكن صحيح. كيفاش باش تعملوا؟ كيف نجيبوه الناخب في هذه الحالة؟ هذاك يمشي بالتواصل، وهذاك علاش احنا اخترنا الاشهر الكل، ومن بعد تو تشوفوا يعني توا احنا في الاعلان، ومن بعد الكل الخدمة على ال terrain بالتواصل. التواصل، تفسر للعباد، تفهم مشاكلهم، تسمعهم. ولكن الحاجة اللي السياسي ما يلزموش يعملها، ولو العباد الكل ما يش تستنى باش تحل البرنامج، انت من مسؤوليتك قبل ما تمشي في تمشي في باش تمشي للسلطه، يلزمك تكون معبي، يلزمك تكون حاضر. ما تجيش تسوق للعباد امال وتولد بها خيبه امل. توا طالبين التوانسه، طالبين عباد صادقين فيما يقولوا. شفت المقاربة هذه والبناء بالطريقة هذيك، هذاك من الحاجات اللي باش ترجع الثقه. لاني اللي حاجتنا به اليوم، عندك الحق سي معز، اللي حاجته به المواطن اليوم مش باش يدخل لك يعني باش يقول لك شنو هي نسبه النمو ونسبه الواحد، اللي حاجته ارجاع الثقه.